السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إلكتروميكانيك برو. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفو واحد ميثود، كيقول لك مثلا عندك واحد الموتور ما عرفتيش كيفاش تكوبليه، مازال يلاه تانستاليه، ما عرفتيش كيفاش تكوبليه، واش كوبلاج ايطوال او لا كوبلاج تريونغل. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الطريقه، طريقه سهله كيفاش نكوبليوه هذا الموتور انطلاقا من بلاك سينياليتيك، المعلومات ديالو. دونك نشوفوا واحد ليكزامبل. دونك اون ديسبوز دان ريزو تريفازي، عندنا واحد ريزو تريفازي 400 فولت 680 فولت 400 فولت 680 فولت. نشوفوا 680 فولت ديالهاش و 400 فولت ديالهاش. اي بيان سور لا فريكونس اي 50 هرتز. et d'un moteur asynchrone triphasé à rotor en court-circuit. Donc, pourtant sur sa plaque signalétique, les indications suivantes. On a les indications qui sont ou là les caractéristiques de le moteur qui est dans la plaque signalétique. Donc, à des tensions en triangle 740 volts, courant en triangle en étoile. La tension en étoile égale 640 volts. Donc, le courant étoile égale 9 ampères. Donc, la tension en triangle égale 380 volts. Et bien sûr, le cos phi égale 0,82. Et le courant en triangle égale 15 ampères. Et bien sûr, le cheval vapeur. Le cheval 9,98. Donc 88. Donc هنا دونك كنا عندنا الطونسيون في التريونغل تساوي 380 فولت، عندنا الكوس في ايكال 0.82 والكورون بيان سور اون تريونغل ايكال، إلا كوبليناه تريونغل غادي يكون عندنا الامبيراج طالع 15 امبير، وهنا 9.88 هي عدد الخيول. لو شوفال فابور، حصان البخاري. اوكي. دونك quel type de couplage doit on adapter ou enroulement de moteur. هنا كيفاش غادي نكوبليو هاد الموتور هذا. عندنا ديال البلاك سينياليتيك ديال الموتور، ديال البلاكابورن ديال الموتور اللي كتلقى فيه. اول حاجه غادي نشوفوا هاد 680 و 400 فولت شنو هي. دونك هاد 400 فولت سي لا طونسيون سامبل. دونك لا طونسيون سامبل اونتر فاز اي نوتر. دونك فاز اي نوتر ما عندي ما ندير به، علاش؟ حيت انا خدام تريفازي. دونك الى عندي تريفازي ما عندي ما ندير بالفاز نوتر، خصني 3 فاز. دونك هاد لا طونسيون كومبوزي، هاد 680 هي لا طونسيون كومبوزي. دونك سي كوا لا طونسيون كومبوزي؟ سي لا طونسيون اونتر فاز اي فاز، لا طونسيون اونتر فاز اي فاز. دونك عندي انا ها نتوما دابا عندي لا طونسيون ديالي، هادو هما لي فاز ياك، فاز 1 ال 1 ال 2 مثلا، هنا ال 3. الا عبرت لما جيت الفولتميتر وميزيريت بين هاد دو فاز غتعطيني 680 فولت. هادي لا طونسيون اونتر فاز اي فاز. الا عبرت بين نوتر وفاز، هنا غيكون عندك نوتر مثلا، الا نوتر هنا ندير فولتميتر غادي نلقى 400 فولت. متفقين معايا؟ دونك هنا اول حاجه كنمشي هذيك طونسيون سامبل ما عندي ما ندير بها، طونسيون سامبل كنضرب عليها حيت ما نحتاجهاش. كنشوف هاد 680 فين كاينه، واش كاين في التريونغل اولا في الايطوال. غنمشي للايطوال، غنمشي للتريونغل عندي 380 وهنا عندي 680. ما يمكنش. علاش؟ هاد التريونغل هادي شنو كتقول؟ كتقول شاك انغولمون دو موتور il supportait
380 فولت، يعني كل بوبينه من هادو، هاد لي بوبين هادو، هادي مع هادي كتسيبورتي لينا 380. متفقين معايا؟ الا كوبليت هنايا تريونغل غيولي لي هاكا. دونك كتولي هادي لا طونسيون هادي، هاد لا طونسيون في، وهاد لا طونسيون هادي، وبيان سيغ هاد لا طونسيون هادي. دونك هنا شنو كنقول؟ يعني كل بوبين كنعطيها مثلا 380، ولكن انا الريزو اللي خدام به راه خدام 680، هي ما تسيبورتي لياش بوبين وحده 680. دونك غادي نحرقها. دونك كيفاش غادي نمشي نشوف ثاني الاطوال. هنا عندي 640 راه قريبه 680، ما كاينش واحد لا ديفيرونس كبيره. دونك هاد الموتور نقدر نكوبليه ايطوال وغادي يخدم، واخا كاينه واحد لا ديفيرونس ديال 40 فولت، ولكن ما تاثرش. متفقين معايا؟ دونك الكوبلاج اللي نكوبلينا الموتور ديالي نكوبليه اون ايطوال. علاش؟ يعني هنا كوبلاج ايطوال شنو تيقول؟ يعني دو اونغولمون il supportait 640 فولت، يعني دو بوبين. ها كوبلاج ايطوال، نكوبلي ايطوال هاكا يوليو لي زونغولمون. اش ولي هادي لا طونسيون عندي. دونك هنا هاد 680 كتسيبورتي ليا هاد لا بوبين وهاد لا بوبين. متفقين معايا؟ الا كوبليتو هنايا تريونغل راه غير هاد بوبين نعطيه 680 وهنا نحرقو. متفقين معايا؟ دابا دونك متفاهمين. دونك الكوبلاج ديالنا اللي نكوبليوه اون ايطوال. كنجي للبلاكابور كنشوف كيفاش غادي نكوبلي هاد الموتور، كيفاش غادي ندير الكوبلاج ايطوال. دونك ايطوال شنو كندير؟ كنلاقي هذا مع هذا، كنجيب واحد هذوك لي باريط، كنلاقي هاد البورني مع هاد البورني، وكنلاقي هادي مع هادي. هذا هو كوبلاج ايطوال. وبيان سور هنا كنعطي لي فاز L1 L2 اي L3. ملي كندير هاد هكا ايطوال كيولي لي بحال هكا. ايطوال كيولي لي بحال هاد الكوبلاج اللي بوبين هادو كيولي بحال هكا. متفق؟ هنا كيكون عندك بوان ميليو، هذا بوان ميليو كتولي هي هاد البوان هادي، وبيان سور هادو راه كيتجبدوا. الا جبدتيهم راه غتوليو بحال هكا. متفقين معايا؟ دابا هنا شفنا كوبلاج ايطوال كيفاش غادي نديرو له في البلاك سيناليتيك. دابا نشوفوا الكوبلاج تريونغل كيفاش غادي نديرو له. شنو كيكون عندنا ديال البلاكابور ديالنا، هادو هما لي فاز. هنا غير غنشوفوا صافي كيفاش غادي نديرو الكوبلاج تريونغل. دونك كنجيب هاد لي باريط من هنا، كنلاقي هادي مع هادي، وهادي مع هادي، وهادي مع هادي. هذا هو الكوبلاج تريونغل. كيولي لك ثاني بحال هكا. دونك كيولي لك عندك تريونغل مثلثي، نجمي ومثلثي. دونك الاخوان نتمنى تكونوا فهمتوا الكوبلاج كيفاش كنديروا له. المهم استودعكم الله والذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.